Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, لا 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 encara Messi, encara Messi, encara Messi. ايه ميسي ده؟ فيديو النهارده هنقيم 3 نسخ ليونيل ميسي من الاصغر سنا للاكبر سنا. طبعا هنبدا بنسخه ال21 سنه، السرعه والتسرع والدريبل، وهنشوف النسخه الاسطوريه دي وهنقيمها من 10. وبعدين ندخل على نسخه 2015 27 سنه وهنشوف النسخه دي المحببه ليا والنسخه اللي بتلعب اساسي في الفتره الحاليه. وطبعا النسخه الخلاصه في كل حاجه، والفرق بين النسخ كلها في الالتحام الجسدي، لان الالتحام الجسدي عندها بيوصل 90. نسخه الارجنتين الاسطوريه نسخه في الهجوم متوحش، يلعب على اي مهاجم في اللعبه، وفي الجناح اليمين اسطوري، ولو هتلعبه اس يبقى عملت معاه الصح. نسخه الارجنتين من وجهه نظري نسخه اسطوريه وزايده عن النسخ كلها في الالتحام الجسدي. وقبل ما نبدا الفيديو احب اقول لكم باك يوم الاثنين القادم هيبقى معانا اسطوره الحراسه كاسياس، وهيكون معانا صخره الدفاع بويول، وبس هم دول وين الباك. ويلا عشان ما اطولش عليكم اسيبكم مع الفيديو. النهارده عندنا 3 تجارب ل3 نسخ ليونيل ميسي، من النسخة الأصغر سنا للنسخة الأكبر سنا. هنجرب ال3 نسخ في 3 ماتشات ونشوف تقييمنا لل3 نسخ وأفضل في إيه وإيه أفضل نسخة فيهم. وهنلعب أول ماتش بالنسخة الأصغر سنا بسن ال21 سنة، طبعا مطورينها تطويرة خاصة، وهندخل نلعب أول مباراة بالنسخة. كويس، سهم النسخة كويس، فهنلعب ماتش رايق بنسخة ليونيل ميسي 21 سنة ونبدأ المباراة. وطبعا هننزل روديجر عشان سهم واخضر ونبدأ الماتش. كمل. يوهان ليو الهدف الأول. هدف طبعا عادي، بس هنوريكم الاحتفالية بتاعته عاملة ازاي. حلوة الريبري. ليو فاتح، تحركه 10/10، تحركه 10/10. انا ملاحظه من اول لما كان بيجري من البداية. ايوه، هو قطع على ميسي، خد بالك مش مديله راحته، وبرضه جاب هاتريك. حلوة ليو. شايف الكارت بيلف ويتحرك ويجري، وكل اللعيبه مستغربه من اللي بيحصل، هم واقفين بيتفرجوا زينا بالظبط، ويجيب الجول وهم لسه ما استوعبوش ولا في رياكشن ان هم يرجعوا ياخدوا الكره منه. ندخل على النسخة الأقرب إلى قلبي، نسخة ليونيل ميسي 2015 ال27 سنة، ونشوف النسخة دي في الملعب هتعمل معانا إيه. كويس، سهم ميسي حلو، فهندخل نعمل ماتش رايق بيه بإذن الله. وطبعا المعلم حاطط لك جيمس CMF ورومانيجي، حاطط كله في عكس مركزه عشان السكريبت يمشي معاه، بس ما علينا من الكلام ده، إحنا هندخل الماتش. عمال يلعب في الهجوم والدفاع ليه طيب؟ بافل سهلة خالص، انت عمال تلعب لي في الهجوم والدفاع اللي مش فاهم. اتفضل يا عم، عامل لك نيستا، ماركينيوس، روبن دياز. مش فاهم الناس بتستفاد ايه لما تلعب 3 دفاع وDMF. طب انت فريقك راح فين كده؟ طيرته في الدفاع وفي الاخر دخل فيك جول. حلو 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 ندفيد، روح ليو. سهلة خالص. هدف ملوش اي معنى، بسبب ايه؟ يا سلام، لو راحت طرد دي ما فيهاش كلام. نيستا واخد كارت اصفر، ودي جول، ده هجمة جول. لمسات ميسي بقى في الكارت ده مميزة جدا، يعني بيمينه بيلعب رجله الاثنين. زيكو اعلى واحد يشوط ضربات حرام. ايه السهولة دي؟ انا ما لحقتش، مش بتاعتك يعني. حلو، ماتش خلص.
ندخل لاخر نسخه ليونيل ميسي، نسخه 35 سنه، ودي اكتر نسخه مميزه في النسخ كلها بسبب الالتحام الجسدي ال90، ودي حاجه ما بنشوفهاش في ميسي خالص. لا ومش كده وبس، الطاقات في كل حاجه قريبه جدا ومتقاربه، وطبعا جري بالكره 103 واستحواذ في مساحات ضيقه 103، فانت وحش معاك وحش. فالاول مره هلاعب نسخه ليونيل ميسي ال 35 سنه في مركزها الاساسي وهو راس الحربه. هنشوف النسخه دي هتلعب معانا اول مره العب بيها راس حربه، هشوف النسخه دي فعلا اسطوريه في راس الحربه ولا عاديه. ندخل الماتش، سهم ميسي عادي بس مش مهم، هندخل نجربه برضه في مركز راس حربه، هنشوف اللاعب ده هيبقى عامل ازاي في المركز ده. بصراحه اول مره العب بيه راس حربه، انا دايما العبه على اليمين بس ما لعبش بيه راس حربه قبل كده، فهنشوف هيعمل ايه معانا. ايوه اول هدف، صباح الفل، هدف 4 دقايق. حلو يا ابن البطل يا ليو، خليها تاني 10 دقايق جول. حلو يا نهار ابيض على نسخة الارجنتين، هتكسب ولا ايه؟ لا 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 لا, لا. لا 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 الله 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 الله، ايه ميسي ده؟ انتوا فين؟ ليو يا ليو لو جت، لو جت يا لهوي عليك يا ميسي على التحرك، ايه ده يا ابني؟ على هادي. يا تشيك، نهار ابيض، سوبر هاتريك. تقييمنا لنسخ ميسي، بصراحة نسخة الأرجنتين تفوز بجدارة وتاخد 100 من 10. نسخة الأرجنتين أسطورية في الفينش وسرعة وتسارع وخفة وبيعدي من الفريق كله. نسخة الأرجنتين تاخد 100 من 10 بدون أي نقاش. نيجي بقى لتاني أقوى نسخة من وجهة نظري، نسخة 27 سنة، نسخة 2015. حرفيا النسخة دي قوة في الركل 103، ده غير الدريبل والسرعة و نسخة متكاملة. وغير كده انت تقدر تلعب بالنسخة دي من غير السرعة، تشيل زرار السرعه خالص وتعدي من الفريق كله، والفينش بتاعه اسطوري، محدش هيقدر ياخد منه الكوره. مجرد ما تعدي وتدي سرعه اللاعب ده بيخترق اي حد. ندي النسخه دي 10 من 10 لانها متكامله. اما نسخه ال 21 سنه فدي بصراحه النسخه انا ما اقتنعتش بيها 100%، فهدي النسخه دي 6 من 10 لان اداؤه ما عجبنيش، التحامه ما عجبنيش، بصراحه مش هيفيدني في الملعب. فخارج التقييم نسخه ال 21 سنه. ولو حسيت ان انت استفدت واستمتعت من الفيديو يا ريت تعمل لايك وتشير الفيديو للناس عشان يشوفوا تجربه اللاعبين، واشوفكم الفيديو الجاي.